السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ على خير؟ الحمد لله. اليوم جيت نعمل لكم ان شاء الله كسكسو بالخضره اللي نحتاجو له اللحيمه. انا هنا كنختار اللحم ديال الملج، نتوما تقدروا تاخذوا الملج كتف، اللحم اللي هي قصيصره. انا كنعمل الملج باش كيجيني فتي وكتجيني بحال الزبده. غادي نعمل البصله مطقطقه، بغيتو تشلضوها شلضوها، انا عملتها مطقطقه كتسهل. صافي، الطاجه كنعملو الزويته، كنعملو البصله هذه المطقطقه. انا قلت لكم بغيتو شلضوها شلضوها، ماشي نفس المفعول. كنعملو السكنجبر، ملح وليبزار، الخرقوم، كركومه. انا هنا كنخلطو باللعيبه د الزعفران. انا ودا ما كانش كسكسو اصفر باللون الزعفران ما كناكلوش، ماشي ما كناكلوش، كناكلو انا ماشي زعما ديك اللذه. كنعملو السمن وصافي. هنا بغيتو تزيدو كنور زيدوه، ما بغيتوش ما تزيدوهش. اللقامه ودا كثرتو منها تبارك الله. هنا بغيتو تزيدو كنور زيدوه، انا ما عملتوش. كنت صافي كنخليو هاد البصيله ديالنا تتعرق مزيان، بعد كنعملو لها اللحم كنخليوها عاود تعرق مزيان حتى كتشبر، كتشوف داك اللب ديال البصله واللقامه كامله، حتى كتبان لكم هنايا كانها بحال التدغميره، بحال اللي غتسيس فيها، بحال اللي واقفة فيه دابا. صافي كنحركوها، كنعملو نقيطه الماء، كنحركوها مزيان بحال هكذا. صافي حرك حرك حرك، من بعد كنمرقوها. صافي ملي كتمرق كنشدو الطنجره، كنعملو لها نص ساعة د المكانة وكنشوفوها. كنمشيو للخضره اللي عندنا، القرع واللفت والقرع، القرع الحمراء والخضراء، بطاطا حلوه، بطاطا عادية للعيال. انا هنايا ما تكملت حتى الفلفل ما عنديش، ما عملتهمش. هنايا انا بطاطا حلوة ما كنقشرهاش، والقرع الحمراء الخضراء والحمراء حتى ما كنقشرهمش. صافي كنمشيو للكسكسو ديالنا، كنعملو اللقامه اللي هي الابزار وملح والزيت غير شويه، ماشي بزاف الزيت، حيت انا كانت عندي quantité كبيرة باش عملت هاد الزيت هكذا. كنبسبسوه بيدنا مزيان. انا هنايا كنعطيكم les étapes كاملين، يعني المراحل كاملين بال détail. علاش؟ لان كاين هنا المتتبعات اللي عندي، كاين الولاد الصغار، كاين الناس اللي ما عمرهم طيبوا الكسكسو، كتجيهم واحد الحاجة اللي هي صعيبة وهي ما فيها والو. غير توكلوا على الله وعملوا الديلانطار ديالكم ودخلوا وانتم في كسكسو مضخم بالحمص بالخضره. صافي هنايا انا ما كنمرقش، حيت كتجيو حيت كتبسبسوه، حين كتجيو تعملوا الماء انا ما كنعملش بزاف. نتوما كتشوفوا شحال، حيت هنايا اش كيوقع، انا كنشوف الناس نهار كسكسو، يعني نهار الجمعة والصباح كامل هما كيبخروا في كسكسو. هاد التبخيره الاولى، هاد التبخيره مع 11، هاد التبخيره مع 12، هاد التبخيره ملي يمشيو يصليو، هاد التبخيره ملي يخرجوا من الصلاة. انا لا، انا كنعمل له هكذا، كنخليه حتى كنجي باش نبخر وكنعمل له تبخيره واحده. علاش؟ لان هي كاملة في ديك السر، في ديك التبخيره واحده، ونخليو التبخيره ونمشيو نلحم. دابا اش كنعملو هنا؟ كنرفدو اللحم من الطنجره ياك، كنزلوها وداك المرق ديالها حتى هو كنكبو على هذاك اللحيمه. من بعد كنعملو هذا، حين نزولو اللحم كنعملو الخضرة ديالنا، كتخليو المرق ديال اللحم عاود كتعطي اللذة، وكنكبو الماء كنمرقوها. حين كتمرقوها عاود كتعملوا لها هذا شنو نسمي لقامه. بغيتو عاود تزيدو كنور زيدوه، بغيتو ما تعملوش ما تعملوهش. اللي مبتدئات واخا يعملوه باش كتلذذ فتيوتها. صافي هنايا البطاطا حلوة ما كانش الوقت ديالها، هذه زعما هي المزيونه اللي قدرت نخطرها، ما كنقشرش باش ما كتذوبش، هي والقرع والقرع الحمراء كيف قلت لكم. صافي هنا كنمشيو للمرحلة ديالنا ديال التبخير ديال الكسكسو. صافي كنشبروه، كنكوزوه هكذا مع يدنا باش كيتفتت، كنعملوه في الكسكاس ديالنا وكنعملوه يبخر. une fois كيتبخر غير كطلع ديك الغالية، كتشم النسمه ديال التبخير كاينه في الدار. صافي كتكبو في المعجنه وكتعمل له هذا السمن. حيت دابا انا مثلا حين كنبخرو تبخيره واحدة هكذا كتعمل مثلا انا شوف كتعملو السمن ياك، وكتمرقو بالمرق ديال اللحم الاولي وكتذوبوا فيه هذاك السمن مزيان. تنوريكم بهذه الطريقة هذه باش تمشيو معايا في الفيديو. هادي. كتمرقوا بها، كنسقيو بها كسكسو ديالنا. هذه عاود كتعطي واحد الطيبه، واحد اللب، كيكون داك اللب ديال اللحم كامل وداك الاقامة وداك الشيء كاملة داتا كتساقي بها. كنخلطو مزيان حتى كيكون دابنا داك السمن، عاد كنوضو نمرقو بمرقه الخضره. هنايا علاش تبخيره واحدة وعلاش داكشي كامل هنا؟ باش حين كتعمل المرق د الخضره، ياك شوف شحال باش نكوبتو، زيد كوب كوب كوب، غير زيد حتى يفيض الواد. شفتو هادشي هذا كامل غي absorber كسكسو، وتما فين كتجي اللذة كسكسو. علاش؟ حيت الحبات كسكسو كتكون شنو تغدات بداك المريقات وداك اللقامه وداكشي كامل، ياك الا بخرتيها مرة الاولى ومرة الثانية ومرة الثالثة ومرة الرابعه، حين كتجي تبخرها، حين كتجي تسقيها، اش كيوقع؟ يلا دابا كنوض شي كويس صغيور ديال المرق، صافي كيتهز الكسكسو، كتمشي كتاكل كسكسو باسل فحال التراب. فهمتوني؟ هنا ها هو السر ديال الكسكسو اللذيذ هنا، وكنتمنىكم كاملين تعدلوه. المهم هنا عندي واحد ديك اللقطة الحاسبة ديالي اللي غادي نعمل كسكسو في الطبسيل وغادي نجيو نزوقوه. هنايا انا غشيت شوية في الزواق، الزواق اللي عملته في هذا بعد عدلته مورا داكشي وشبرت التصويره. المهم نوعا ما بالنسبة لي هذيك احسن من الاولية. صافي كنعملوا اللحيمه. شوف، قبل ما كتعمل اللحم كتعملوا واحد هكذا بحال واحد كتشبوا المغروفه في يدكم، كتعملوا بحال واحد هذا الحفرة في الوسط باش كتعمل فيها. ما وريتها لكمش فيديو ما كاشي. وصافي في كتعملوا كسكسو، ومن بعد كتبدا كتزوق قريعه، لفته، جعده، خيزو، عاود هكذا كتبقى ماشيه، مشي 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 مشي، القرعة بطاطا حلوه، هادشي كتعملوا داكشي من فوق الكروم، كتعملوه فوق اللحم. كنتمنى تكون الوصفة ديالي وصلت لكم المعلومة كامله. دابا بالله وني ما مشيت كسكسو المهدية يقولوا لي حنا عدلناه بحال اللي عدلتو الشي كامل، ياك؟ المهم الصحة والعافيه. هنايا انا نبقى بهذه الطريقة هذه كنستف الخضرة ديالي. وحاجه اخرى، كسكسو قلت لكم عملوا له نص ساعه، داك اللحم نص ساعه، الا كان طابت مزيان هو هذاك، ما كان كتزيد عاود ربع ساعه. هذا هو المغشوش، هذا اللي عملته مورا الطياب، جا شوية احسن من الاولي. كنتمنى الوصفة ديالي يكون نالت الاعجاب ديالكم، عدلوها وردوا عليا الخبر، وبسلامه.